شاكس معاكس. ايه يا عم لغه جديده بشاكس وفاكس صفاكس؟ ايه انت عايز ايه يا عم انت؟ دمك خفيف قوي. سلام يا دكتور. قوي جاتك نيله. هم نص مليون جنيه مصري والعربون اهو شيك ب40 جنيه. تتكلم مع مين وسط المحاضره يا طالب؟ لا حضرتك يا فندم ما كنتش بتكلم، انا كنت مركز مع الدكتور. ايه اخر حاجه على الدكتور؟ اخر حاجه قالها بيوعظ الاباطين بيقول لهم خد نجم البحر عشان نبكي عليه. والله ايوه معلومه جديده. هات موبايلك. 012 هات موبايلك. الثاني 010. الموبايل اللي في ايدك. اتفضل يا فندم اتفضل. محبوس خميس وجمعه زياده. ايه الكائن ده؟ انا جاي اقول لك كلمة واحدة بس، اعمل الصح. يعني اعمل ايه؟ اعمل الصح. انا سمعتك، اعمل ايه بقى؟ اعمل الصح. ارجوك قول لي حاجه مفيده. باي باي يا كوتش.